آلام الظهر والرقبة وآلام العضلات والمفاصل، حالات ضيق الصدر أو السعال، تركيبة طبيعية تخلصك من ده كله. وكمان الناس اللي بتعاني من الأمراض المزمنة بيصعب ويحظر عليها استخدام المسكنات عن طريق الفم. فعلشان كده حابب أتكلم عن تركيبة موضوعية لتسكين آلام المفاصل والعظام. اهلا وسهلا بيكم، يا رب دايما تكونوا في احسن صحه واحسن حال. زي ما كلنا عارفين، واصحاب الامراض المزمنه الخاصه بالعظام دايما بيعانوا من الام مفاصل، الام عضلات، الشد العضلي. كمان دول بيبقى محظور عليهم المسكنات عن طريق الفم، لانها ممكن تكون بتعلي الضغط، ممكن يكون في مشاكل في الكلى، مشاكل في القلب، او كمان في مشاكل في المعده. بيصعب استخدام المسكنات عن طريق الفم، وخصوصا في الحالات البسيطه اللي لا تستدعي المسكنات عن طريق الفم. كمان في بعض حالات ضيق الصدر او السعال بسبب الروائح او حساسيه الصدر، او بيبقى في مشكله في ضيق التنفس. كمان التهاب العظام او المفاصل، ايه اللي بيحصل؟ بتبقى في الام نتيجه الخلايا بتاعه البروستاجلاندين بتديك احساس بالالم. فعلشان كده انا حابب اتكلم عن تركيبه جديده كلها خلاصات طبيعيه من الكامفور، المنسول، التراي ايثايل امين، تركيبه الايكوليبتس. كل هذه التركيبه بتساعد على تخفيف الالتهابات، الالام، بتساعد على تفتيح الممرات التنفسيه اللي موجوده في الصدر. كمان تركيبه ليها خصائص مميزه كمسكن لآلام العضلات او آلام المفاصل، وتركيبه طبيعيه فعاله ليها خصائص طبيعيه. طيب النقطه اللي حابب اتكلم فيها، هل تركيبه ليها آثار جانبيه او ليها اضرار عند استعمالها لاصحاب الامراض المزمنه؟ لا بالعكس، ده احنا بنختار تركيبه موضعيه للتسكين الموضعي. طبعا تركيبه المستال جل تركيبه جديده من الخصائص والخلاصات الطبيعيه من زيت الكافور والتراي ايثايل امين، وكمان الايكوليبتاس والكريستال المنسول، وكمان الكربومير. دي عباره عن خلاصه طبيعيه، اولا ليه روائح زي النعناع، كمان الايكوليبتاس يدي تأثير منعش او ملطف للاماكن اللي هي فيها التهابات، بتدي احساس بالبرود للجسم من تخصيص التيارات الكالسيوم اللي موجوده عن حراره الجسم او الالتهاب بتاعه الجسم. كمان الكافور من الحاجات اللي ليها روائح نفاذه، اللي هي تديك تأثير طبي عن طريق تقليل الالتهاب اللي موجود في الجسم. طيب ايه خصائص هذه التركيبه ودواعي استعمال المستال جل؟ الاستعمال من اولا الام المفاصل، العضلات، الام الرقبه، الاكتاف، الام عرق النسا، التشنجات العضليه او الشد العضلي، الام اسفل الظهر، العنق، التهاب الاوتار، احتقان او مشاكل تخفيف ضيق الصدر او السعال الناتج عن نزلات البرد والانفلونزا اللي بتيجي وخصوصا في فصل الشتاء. فاذا انا ليه خصائص مميزه بسبب نتيجه وجود الناتشرال برودكت او الخلاصات الطبيعيه، زي ما انتم شايفين كده، عباره عن الكامفور وكمان الكامفور والايكوليبتاس. كل هذه الخلاصات طبيعيه 100%. بستعمله ازاي؟ بيتم دهن المنطقة المصابة بكمية من الجل 3 مرات ل4 مرات في اليوم. ندلك على أي مساج علشان يساعد على يعني تدليك الجسم أو يفك الجسم من الشد العضلي أو الالتهابات اللي موجودة. طبعا محظور للأطفال أقل من 12 سنة، الجروح أو المشاكل اللي فيها خدوش أو حروق مفتوحة
فرط الحساسيه لاي مكون من مكونات الكريم او الجل. كمان الاغشيه المخاطيه زي العين او الفم ما يجيش علشان ما يحصلش اي تهيج او التهاب، القرح الجلديه او الجروح المفتوحه زي ما قلت. كمان تركيبته زي ما قلت طبيعيه. المستال جل سعره موحد ومسعر جبريا، العلبه فيها 30 جرام ب 20 جنيه. كمان يعتبر حاجه كويسه جدا وطبيعيه وامنه جدا لمرضى الضغط، مرضى السكر، مرضى القلب، مفيش اي مشاكل منها. فاذا هي تركيبه طبيعيه بكل المقاييس، مفيش منها اضرار. فاتمنى ان احنا نشير الفيديو. مستال جل استخدام موضعي من 3 ل 4 مرات يوميا على اي مساج جل، مفيش منه اي اضرار. العلبه ب 20 جنيه مسعره تسعير جبري من وزاره الصحه ومصرح وامن. ارجوكم تشاركوا الفيديو. دمتم يا رب بصحه وعافيه، وشكرا جدا ليكم.